السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خواتي في الله، معكم أيوب في الجزء الثاني من هذا التطبيق. كيف كتلاحظوا احنا كنا درنا الفتحة، درنا الخدمة، الطريقة ديال الخدمة، ودابا غادي ندير لكم الفتحة ديال العنق بطريقة مبسطة. وهذا غير شانتيو. قبل هذا الشيء كامل كنبغي نشكركم بزاف على التعاليق اللي خليتوا لي على الجزء الاول على الفيديو، وسمحوا لي بزاف على قله التفاعل. كنت عيانه شويه. منين دخلت هذا النهار لقيت التعاليق، فرحت بهم بزاف وكنشكركم بزاف. الله يحفظكم ويبارك فيكم ويدومها محبه ان شاء الله، ويدومها تواصل. داكشي علاش تشجعت ونضت مباشره بلا احساس، هزيت باش نصور التطبيق الثاني. فكنشكركم بزاف على هذا التواصل به، باش كنتشجعوا وكنزيدوا نعطيو اكثر. غادي نبداو. كيف كتلاحظوا انا داك النهار كنت انا في الجزء الاول كنت وريت لكم الطريقه باش خدمتها، وحبست. منين بديت كنخدم في الكحل صافي حبست. صافي انتي كتكملي المسافه اللي عندك ديال الطوق، كتكملي ديك المسافه اللي عندك ديال الطوق بالعقيدات، ومن بعد كتبغي تفتحي الفتحه ديال العنق. انا غادي نديرو هذا النهار الفتحه، وان شاء الله نكملوا. راه فيها بزاف ديال التطبيقات، باقي عاد نديرو شويكات، وباقي نديرو تضريس على جنب الطوق، وباقي نديرو الكميمات، وان شاء الله عاد غادي نديرو الطريقه بالعقاد. على بركه الله كنبدا. كنهزو الغرزه الاولى، الغرزه الثانيه، ها هو السطر الثاني. كنرجعو كيف ما درنا في الاول في السطر الاول، كنهزو تما غرزه، وكنهزو الغرزه الثانيه على السطر الثاني، وكنضربو في هذه الدرجه الثالثه كيف ما درنا في الاول. ها هي الاولى، وها هي الثانيه. الغرزه الثانيه كنرجعو نهزو هنايا 3 الغراز في هذا السطر، 1 2 3، ونرجعو هنا نهزو في هذيك الدرجه اللي حداها ديك الغرزه اللي كتكون هكاك بحال الدريجات، ونرجعو نهزو دوك 3 الغراز ديالنا. ها هي وكنخدموا بنفس الطريقه حتى كنوصلوا 6 ديال الغرزات.
جوج، 3، 4، 5، وها هي السادسة. دابا غادي نحسبو 5 ديال الغرزات نخدموهم ونرجعو. كتبقى وحده كنخليوها وكنرجعو. كاين في السطر 6 حنا غادي نخدمو 5 ونرجعو نهزو هاد 5 الغرزات نهزو السادسة ونضربو في الغرزة اللي كنضربو فيها ونرجعو عاوتاني نهزو دوك 5 الغرزات كاينه في السطر 6. حنا كنهزو 5 كنخليو وحده في الاخر ما كنهزوهاش ونرجعو ونستمروا. نستمروا حتى الغرزه الاخيره بحال هكا. كنهزو في هاد الغراز هادو ونستمروا حتى الغرزه الاخيره ونرجع لكم نكملوا التطبيق. ها هي كيف كتشوفوا انا مازال عاد خدامه. وصلت للنهايه بغيت نشاركها معكم. هنا نسيت غرزه. شوف انا دابا هزيت 1 2 3 4 5 بقيت غير 5 والنورمال خص يكون عندي 6 بدون انتباه. انا طيحت غرزه. فين طيحتها في هذيك البلاصه في الغرزه الاخيره اللي خصني ندير اللي خصني نهز ما هزيتهاش وطاحت لي غرزه. ها هي فين في السطر الثاني كاع. طيحتها هنا في هذا السطر هذا ما رديت لهاش البال. طيحتها هنا في هذا السطر هذا. ها هي باينه. انا ما هزيتش هنايا على الغرزه ما هزيتش غرزه اخرى وطاحت ليا هنا غرزه. انا ما غاديش نمشي كاع هذوك الاسطور بزاف ما غاديش نفتح داك السطر كامل غادي نردها غير هنايا. غادي نردها هنا فين كيخصني ما نضربش الغرزه. 1 2 3 4 1 2 3 4. ها هي 5 وبقات تما غرزه حيتاش. ها هي صافي رديتها ما رديتلهاش انا البال نهائيا. ولكن في الحساب ضروري كيخص يكون السطر مضبوط باش ما يجيش معوج. ها هي الغرزه اللي زدت 1 2 3 4 5 وكتهزي هاد الغرزه هادي اللي كتهزي فوق الغرزه الاخرى ما هزيتهاش تما علاش طاحت لي. ها هي كنضربو في الثوب وصافي كنهزو غير واحد السطر. هاد السطر بغيتي تهزيه بغيتي ما تهزيش. انا غير هزيتو حيت راني دايراها قصيره شويه. بغيت الفتحه ديال العنق تطول لي شويه باش نبين لكم فيها 3 الالوان. داكشي علاش حيت هذا راه غير شانتيو غير طرفتو ماشي ديال بصح. هكذا دابا غادي نجيبو اللون المغاير اللون اللي كيتبع اللون الاخر. اللون باش بديتي اللون اللي كيتبعو وكتهزي نعمروه في الابره وكنجيو هنا نخلي هكذا. كنجيو هنا ثاني كنديروا نفس العمليه. كنهزو هاد الغرزه الاولى كنهزو الغرزه الثانيه وكنديروا نفس العمليه اللي درنا في الاول.
6 كنوصلوا 6 الغرزات ونبداو نقسمو، ولكن كتبدا كتصغر لينا. ها نتوما كتشوفوا كتبدا كتصغر. غنضربوا هنا في الغرزه الاخرى لانها كتمشي بحال شي دريجات، يمشي هكا تنازليا ولا تصاعديا. ايوا دابا غادي نحسو هاد جوج الغرزات. وهنا منين تكوني تخدمي خص الخدمه تكون مزيره، ما تكونش مرخيه، باش يجي الاندماج ديال الالوان مزيون. هنا كيجي الاندماج مزيان الا كنتي زيرتي يدك. هنا منين كتكوني تلاقي، هنا منين كتلاقي اللون مع اللون كتزيري الغرزه باش تجي متقونه وما يتبانش، ما تبانش ديك الغرزه كبيره، كتجي يعني مندمجه. حسن ما انك ترخي، ومشحال ما كان الخيط رقيق كتجي زوينه. كتجي على 3 ماشي مشكل، ولكن على 2 شعرات كتجي فينو حسن، كتجي فنيونه كاع. هي نخدموا عاوتاني هذه حتى 6 ديال الغرزات ونحبسوا، نبداو نقصوا. ما كتشوفوا كملناها، مشينا مع مدريجات حيتاش كيخصك تاكدي من الحساب يكونوا نفس الدرجات اللي هنايا باش ما تجيش وحده كبيره وحده صغيره. انا قبيله كنت درت واحد الديفو هنا، خدمت 7 ديال الاسطر وطيحت وحده. كانت بغات دير لي الديكالاج هنايا، بغا يجيني هنا 5 ديال الاسطر وهنا غير 4 ديال الاسطر. المهم دابا غادي نجي هنا، غير ردوا البال الحساب نيشان مقاد وما تعكزوش في الفتح ولا درتو الغلط وصافي. انايا ما بغيتش نمسح حيت هذا غير شانطيو. كنرجعوا هنا نفس الطريقه ديال البدايه وكنعاودوا نهزوا دوك الغريزات اللي عندنا على عدد الغراز اللي عدد الاسطر اللي كنا دايرين، سواء 2 سواء 3 سواء 4. كنمشيو بهذيك الطريقه. انا راجعه بلا ما نضرب بلا ما نهز الغرزه. تلقاوني كنخدم ونفتح حيتاش كنكون كنهضر ما كنركزش. بزاف ديال الناس بحالي منين كنخدم ما كنهضرش بزاف. انا الا كنت كنخدم وكنهضر ما كنركزش بزاف، كندير الاخطاء.
غادي نهزو هاد الغراز اللي عندنا هنا وصافي. بحال هكا. هكذا غادي نكملو هاد العدد ديال الغراز. ها هو بقى لنا غير سطر هنا، 1 2 3 4 ونهزو السطر الاخر. ها هي كي كتشوفوا كي كتجي، والخيط كتفينيه بغيتي تكملي. انا قطعته باش ما يصدعنيش، بغيتي تكملي حتى الاخر كملي. ها هو خليه هنايا في الاخر على حسب الملاقيه اللي عندك ديال الملاقيه باش غادي تلاقي. كنتي غادي تلاقي به القب لاقي به القب. ها هو وديك الساعه هذا فينيه لداخل كما درت انا لهذا، فينيه هنا اولا هزيه في الملاقيه ديال العنق بحال كتجي بهذه الطريقه هذه كتجي زوينه غزاله. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون عليه الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.